مرحبا بكم بقناة معلومة سمك. هذا نقدم لكم موضوع مع الماء بالعسل. الماء بالعسل مفيد لصحة الجسم، الماء بالعسل مفيد للهضم، الماء بالعسل يقوي المناعة، الماء بالعسل مفيد للحظ ومفيد للصحة. في زمانات بفيديو واشتراك بالقناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل جربت يوما تناول الماء مع العسل على الريق يوميا؟ فوائد صحية لا تعد ولا تحصى لتناول هذا المشروب. الماء مع العسل. أكدت الأبحاث والتجارب العلمية مؤخرا عن أهمية تناول كوب من الماء الدافئ صباحا على الريق، لما له من فوائد كثيرة على الجسم، كما أن هناك العديد من الفوائد من شرب العسل وحده للجسم، ولكن شرب مزيج العسل والماء الدافئ معا يمنح الجسم المزيد من الفوائد الصحية الكبيرة لصحة الجسم. وفي هذا الفيديو سوف نقدم لكم أهم الفوائد الصحية لتناول الماء مع العسل على الريق في الصباح. متابعي قناة معلومة تهمك، لا تعد هذه المعلومات مرجعا طبيا، وفي حالة القلق منها يجب عليكم استشارة الطبيب، وهذا لاستخدام أكثر أمان. فوائد الماء بالعسل على الريق. أولا، التخلص من الوزن الزائد، ويساعد شرب الماء والعسل على فقدان الوزن الزائد في الجسم، لأن السكر الموجود في العسل هو سكر طبيعي ويعد مصدرا صحيا للسعرات الحرارية، كما يحمي الجسم من السكريات التي تدخل إليه نتيجة شرب المشروبات الأخرى. ولذلك لابد من الحرص على تناول هذا المزيج، والذي سيساعد على التخلص من الوزن الزائد على المدى البعيد. ثانيا، تنظيم أنشطة الجسم. ينظم ويحسن شرب كوب من الماء الدافئ بالعسل صباحا عملية الهضم، وتخفف مميزاته المطهرة من حموضة المعدة وزيادة ليونة الأمعاء. ثالثا، مساعدة الجهاز المناعي في مقاومة الطفيليات. يوجد في العسل مواد مضادة للبكتيريا، وهو غني بالإنزيمات والفيتامينات المفيدة والعناصر المعدنية التي تعد خط الدفاع الأول ضد البكتيريا، كما أن العسل مضاد جيد لعملية الأكسدة، لهذا فهو يساعد على مقاومة الشقائق الحرة والتي تتسبب في الكثير من الأمراض بالجسم، ويشكل حماية ممتازة لتجنب الإصابة بالإنفلونزا. رابعا، التقليل من الحساسية، ويساعد العسل على تكييف الجسم مع نوع حبوب اللقاح المنتشرة في المنطقة التي يعيش فيها الإنسان، وبالتالي فهو يجنب الإصابة بالحساسية عند التعرض لحبوب اللقاح. خامسا، الحصول على الطاقة. يعتبر مشروب العسل مع الماء مدهشا للحصول على كمية كبيرة من الطاقة في ساعات الصباح، حيث أنه يعد مصدرا طبيعيا لوجود السكريات البسيطة والتي تمنح الجسم الطاقة، كما يساعد أيضا على التخلص من الشعور بالتعب والكسل طوال اليوم. سادسا، التخلص من احتقان الحلق والسعال، ويساعد شراب الماء الساخن مع العسل على تهدئة التهاب الحلق المزمن ويمنع حصول التهيج، ويساعد أيضا على التخلص من السعال. هذا المشروب الطبيعي يخلصك من السموم، ويساعد هذا المشروب السحري على طرد السموم من الجسم، والتي قد تؤدي إلى إصابته بالعديد من الأمراض، كما أن إضافة القليل من الليمون إلى مشروب الماء الدافئ بالعسل يزيد من أهميته، وذلك لاحتوائه على حمض الستريك، ويزيد أيضا من نشاط الإنزيمات، مما يحفز الكبد على التخلص من السموم الموجودة في جسم الإنسان. سابعا، مشروب العسل مع الماء لصحة الجلد والبشرة، ويحسن مشروب الماء الدافئ بالعسل صحة الجلد ويزيد بريقه ولمعانه، لأن العسل يعتبر مضادا رائعا للأكسدة، حيث يهاجم الشقائق الحرة، لهذا فهو يساعد على تحسين صحة الجلد والبشرة. تخفيف ألم الطمث. أثبتت التجارب الشخصية والدراسات أن تناول مشروب الماء الدافئ بالعسل، وخاصة العسل الأسود، يقلل من الآلام التي تحدث لدى النساء أثناء فترة الطمث بشكل فعال. نتمنى لكم دائما دوام الصحة والعافية. رب يكون استفدت من هذا الفيديو. تنسى عملية الفيديو اشتراك بالقناة وتفعلوا رمز الجرس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.